اسمعيني جيدا. اسمعيني جيدا. اسمعيني جيدا. اسمعيني جيدا. اسمعيني جيدا. أين أضع الكتب؟ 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 كم واحدا وجدت إبراهيم؟ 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 ليس هناك أكثر من 30 كتاب. ليس هناك أكثر من 30 كتاب. ليس هناك أكثر من 30 كتابا. ليس هناك أكثر من 30 كتابا. ليس هناك أكثر من 30 كتاب. حسنا، مع ذلك إنها غنيمة. حسنا، مع ذلك إنها غنيمة. حسنا، مع ذلك أنها غنيمة. حسنا، مع ذلك أنها غنيمة. حسنا، مع ذلك إنها غنيمة. ضعها على ذلك الرف. ضعها على ذلك الرف. دعها على ذلك الرف. دعها على ذلك الرف. ضعها على ذلك الرف. حاضر. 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 شكرا. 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 إنه كتاب علم النفس، وهو يهتم بالعلاقة الخاصة بين الرجل والمرأة. إنه كتاب علم النفس، وهو يهتم بالعلاقة الخاصة بين الرجل والمرأة. إنه كتاب علم النفس، وهو يهتم بالعلاقة الخاصة بين الرجل والمرأة. إنه كتاب علم النفس، وهو يهتم بالعلاقة الخاصة بين الرجل والمرأة. إنه كتاب علم النفس، وهو يهتم بالعلاقة الخاصة بين الرجل والمرأة. إنه الآن أكثر كتب مبيعاً، لقد بعت منه 1000 نسخة. إنه الآن أكثر كتب مبيعاً، لقد بعت منه 1000 نسخة. إنه الآن أكثر كتب مبيعاً، لقد بعت منه 1000 نسخة. إنه الآن أكثر كتب مبيعاً، لقد بعت منه 1000 نسخة. إنه الآن أكثر كتب مبيعاً، لقد بعت منه 1000 نسخة. أنا أكيدة أنك لا تعرفين معنى ذلك. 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 أنت لا تريدين نشر روايتي، أليس كذلك؟ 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 ليكن موعدنا بعد قصتك التالية. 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 أتذهبين من دون استئذان؟
أتذهبين من دون استئذان؟ أتذهبين من دون استئذان؟ أتذهبين من دون استئذان؟ أتذهبين من دون استئذان؟ أتريدين أن أستأذنك بعد سنة من الانتظار؟ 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 إنك وقحة جدا. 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 كيف هي قصتك؟ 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 ماذا تعني؟ ماذا تعني؟ ماذا تعني؟ ماذا تعني؟ ماذا تعني؟ غرامية حربية تاريخية. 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 إنها اجتماعية. إنها اجتماعية. إنها اجتماعية. إنها اجتماعية. إنها اجتماعية. اجتماعية تعنين قصة عن رجال الدول إذن. اجتماعية تعنين قصة عن رجال الدول إذن. اجتماعية تعنينا قصة عن رجال الدولة إذن. اجتماعية تعنينا قصة عن رجال الدولة إذن. اجتماعية تعنين قصة عن رجال الدول إذن. بل عن طبقات أدنى. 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 إنها لا تنفعني. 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 عليك السلام، لقد وصلت إلى المكتب. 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 استلمتها. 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 استلمتها.
استلمتها. وما رأيك أنت بالرابعة؟ لدي قصة جيدة. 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 حسناً، سأرسلها إليك اليوم. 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 ما رأيك؟ ما رأيك؟ ما رأيك؟ ما رأيك؟ اسمها جيتي. اسمها جيتي. اسمها جيتي. اسمها جيتي. لا مبتدئة مثلك أنت. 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 بعد نصف ساعة ستصل جيتي وكاتبتها السيدة مارال. بعد نصف ساعة ستصل جيتي وكاتبتها السيدة مارال. بعد نصف ساعة ستصل غيتي وكاتبها السيدة ميرال. بعد نصف ساعة ستصل غيتي وكاتبها السيدة ميرال. بعد نصف ساعة ستصل جيتي وكاتبتها السيدة مارال. أعرف أنك لست في المكتب بعد الساعة 1:30. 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 ملفك بيدي. ملفك بيدي. ملفك بيدي. ملفك بيدي. إلى اللقاء. إلى اللقاء. إلى اللقاء. إلى اللقاء. هل أكتب لك العنوان أم تحفظيه؟ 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 ما من حاجة لكتابته. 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 حسناً إذن كما تشائين. حسناً إذن كما تشائين. حسنا إذن كما تشائين. حسنا إذن كما تشائين. حسناً إذن كما تشائين. شارع صفي علي شاه، البناية رقم 30 الطابق الثالث. شارع صفي علي شاه، البناية رقم 30 الطابق الثالث. شارع صفي علي شاه، البناية رقم 30 الطابق الثالث. شكرا. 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 على الرحب. على الرحب. على الرحب. على الرحب.